السلام عليكم. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي كيسولوا عليه بزاف ديال الناس، وخصوصا الناس اللي قربوا من التقاعد ولكن باقي ما وصلوش ل 60 سنه. هذا النظام هذا كيتسمى التقاعد النسبي، وغادي نشرح لكم اليوم شنو هو وشنو الشروط ديالو وشنو خاصك دير باش انك تستافد منه. وقبل ما نبداو، اللي كيعجبكم بحال هذه المواضيع خلي لايك للفيديو وبارطاجيه مع الناس اللي ممكن انهم يحتاجوه. ودابا نبداو. اول حاجه، التقاعد النسبي تقدر تستافد منه ابتداء من سن 55 عام، بشرط خاص هو ان المشغل ديالك يخلص عليك واحد المنحه معينه في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي دفعه واحده. هذه المنحه كيتحسب الثمن ديالها على حسب العمر ديالك والمعاش السنوي اللي غادي تستافد منه. وباش تستافد من التقاعد النسبي خاصك توفر على هاد الشروط اللي غادي نذكر لكم دابا. اول حاجه يكون عندك ما بين 55 و 60 سنه. ثاني حاجه تكون خدمتي على الاقل 3240 يوم، يعني تقريبا 9 سنين ديال الخدمه. ثالث حاجه تكون خدمتي 54 يوم على الاقل في اخر 6 شهور قبل ما تدفع الطلب ديالك. رابع حاجه تكون عندك موافقه المشغل الا في حاله واحده، وهي الا كنتي من فئه البحاره الصيادين، فهنا ما تحتاج موافقه. خامسا المشغل ضروري يكون خلص المنحه اللي عليه قبل ما يتقبل الطلب ديالك. اما بالنسبه لكيفاش كيتحسب المبلغ ديال المنحه، هو المشغل هو اللي كيمشي لاقرب وكاله ديال الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي وكيطلب احتساب مبلغ المنحه، وكيصيفط معهم بعض الوثائق. والوثائق اللي خاصك تدفع باش تستافد هي طلب التقاعد النسبي، نسخه من بطاقه التعريف الوطنيه، شهاده بنكيه شخصيه او نسخه من شيك يكون بسميتك، ونسخه من ورقه اداء الاشتراكات تكون مكاشيه من البنك. بمعنى بسيط، التقاعد النسبي هو فرصه لاي واحد باغي يرتاح قبل من 60 عام، ولكن بشرط تكون مستوفي الشروط والمشغل ديالك يتعاون معك ويخلص المنحه اللي عليه. واخا هادشي كيبان لك بسيط، راه بزاف ديال الناس كيتخربقوا فيه، وهذا الشيء علاش خاصك تعرف القانون قبل ما تقدم الطلب ديالك. الا كنتي قريب للتقاعد او كتخدم في شي شركه وكتسول على المستقبل ديالك، خليك ديما متبع القوانين الجديده ودائما راجع الحقوق ديالك، وخلي لايك الفيديو بارطاجيه مع اي واحد ممكن انه يستافد. السلام عليكم.